بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إخواني وإخوتي الأحباء والأحبات الفاضلين والفضليات، لعلكم بخير. معلش كنت ظالمكم أنا الفترة اللي فاتت بصور لكم من البيت في مدينة جميلة زي مدينة أنطاليا، زي ما أنتم شايفين حرمتكم من المناظر الجميلة دي إن شاء الله. نويت خلاص التزم باذن الله كده، اروح اماكن واصور لكم منها باذن الله ونكبر القناه. وبعمل على قد ما اقدر، بجيب ادوات وبتصور وببحث وفي القران وببحث في العلم وببحث في اللغه العربيه وبعمل في كل ده كله وبصور وبطلع. حتى النهارده والله طلعت بالعجله، لقيت العجله فاسه، رحت اخدت العجله تانية. بعضكم يعرف ان انا معي عجلتين، فانا صممت ان اطلع لازم أنا أعمل. المهم ادخل في الموضوع على طول عشان ما اطولش عليكم. النهارده هنتكلم في محور من محاور القناه، محور اساسي اللي هو اصلا محور اساسي في القناه، والمحور الاول فيها هو محور الاعجاز الطبي، الاعجاز الطبي بالخاصه. انا بتكلم في الاعجاز الطبي وبتكلم بالاعجاز العلمي بشكل عام، ولكن من واقع تخصصي كطبيب انا بفيدك باللي انا عارفه، وعاوزك انت يا استاذ الاحياء يا استاذ الفيزياء يا استاذ الكيمياء يا مهندس تساعدني من مجالك. وتكلمنا في الموضوع ده كتير، ندخل في الموضوع على طول عشان ما اطولش عليكم وتبقى خير الكلام ما قل ودل، عشان النقد اللي بيجيني. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله تعالى: اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. صدق الله العظيم. طيب هنا الشاهد إيه تفسير الآية؟ إيه والله تفسير الآية مش موضوعي، أنا مش شيخ تفسير، أنا راجل دكتور هكلمك فيها من وجهة نظر الطبية بتاعتي. بس القرآن شامل وكبير، قوي وكبير ومليان أحكام ومليان يطلع منه معاني. يعني الآية دي ممكن تكتب فيها كتب هتكتب فيها كتب تفسير، بس مش مجالي. أنا هتكلم دلوقتي في نقطة معينة بس، اللي هو النقطة المجال بتاعتي، المجال الطبي. أنا شايف إيه فيها؟ شايف فيها معجزة طبية؟ شايف. طب بالابحاث العلميه والله، وانت هتشوف المصادر وما تنساش تشوف المصادر بعد اذنك. طيب ايه اللي انا لفت نظري في الايه؟ قال لك ان السمع والبصر والفؤاد. السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا. طيب ليه ربنا اختار السمع والبصر والفؤاد، خلاهم مع بعض؟ تمام. وليه دي واحد من وجهة نظر طبية، وهل في حكمة إعجازية في ذلك؟ والله أنا شدني فيها في البحث فيها، من بحث معنوي من بحث لغوي، بحثت فيها لغويا وبحثت فيها علميا من الواقع الطبي. من الواقع اللغوي، حرف الواو هنا كما درست في الأزهر الشريف، دخلوا يا إخواننا أولادكم الأزهر الشريف، ما علينا. كما درست أنا في الأزهر الشريف، إن حرف الواو في اللغة العربية يفيد العطف ويفيد التزامن والتداخل، يفيد العطف والتزامن والتداخل. وعشان كده بقول لكم أدعوكم إلى معرفة اللغة العربية. يعني أنا على سبيل المثال لو ما كنتش هعرف لغة تركية كنت هتخرج من كلية الطب وهدرس الطب؟ لا طبعا. فأنت عشان تعرف مراد الله عز وجل من كتابه لازم أن تفهم اللغة العربية، ولازم أن تتعلمها كويس. لازم نفهم اللغة العربية اللي فيها مراد الله. غيابنا عن لغة القرآن وتعلم اللغة بلغة أهل الضلال وأهل الباطل جعلنا متخلفين. واقع ولا لا؟ مش واقع إن احنا متخلفين. لماذا؟ لأننا بعدنا عن مصدر هدايتنا القرآن الكريم، ببعدنا عن اللغة العربية وتمسكنا ودراستنا للعلوم بلغة أهل الباطل. مش بقول لك ما تتعلمش لغة الأجنبية، قال لك إيه النبي عليه السلام؟ بعث أحد الصحابة حتى يتعلم لغة أهل اللي هم دول أهل الكيان، قال لك بعته روح يتعلم لغة العبرية. عارفين الواقع دي. فأنت تعلم لغتهم، ولكن زي ما قال لك أيمن عبد الرحيم الله يفك كربه، قال لك اتعلم لغتهم ولا اتعلم لغتهم ولكن لا تدرس بلغتهم. حاول انك انت لا يتم تدريس العلوم بلغتهم. مقولة جميلة فك الله كربه. المقصد بتاعنا ان هنا نرجع لموضوع حرف الواو عشان ننجز. بس حرف الواو هنا في موضوعنا يا اخواننا يفيد، قال لك عندما بحثت عنه كله بالادله. انا المصدر ده هرفعه لك على وصف اليوتيوب وانت شوف بنفسك. سالت الذكاء الاصطناعي اللي هو اذكى ذكاء اصطناعي على الوجود، قلت له هل عند استخدام واو العطف قد تفيد التداخل والتزامن بين العاطف والمعطوف عليه؟ فالجواب بتاعه قال لك نعم، عند استخدام واو العطف في اللغة العربية يمكن أن تفيد في بعض السياقات التداخل والتزامن بين العاطف والمعطوف عليه. واو العطف تستخدم بشكل أساسي لربط جملتين أو كلمتين متساويتين في الأهمية، ولكن المعنى الدقيق يعتمد على سياق الجملة.
تمام. فبيقول لك التداخل في بعض الأحيان قد تشير واو العطف إلى أن الحدثين أو العناصر المرتبطين متداخلين أو مترابطين بطريقة ما. على سبيل المثال درس وكتب الواجب في نفس الوقت. هنا يشير واو إلى أن الشخص كان يدرس ويكتب الواجب. مش عاوز استفيض، بس مثلا عاوز أقول لك جاء محمد وعلي، يبقى هم محمد وعلي يجيهم هم الاثنين مع بعض، مش يجي محمد الأول وبعد كده يجي علي. تمام. فتفيد التزامن والتداخل مع بعض. تمام. تفيد التزامن والتداخل. طب الاثبات الطبي، خلي بالك، عاوز انا بنجز دلوقتي 5 دقائق، انا بقول الفيديو بتاعي 10 دقائق لربع ساعه بالضبط، اخر ربع ساعه بحاول انجز. الاثبات الطبي في الموضوع ده ايه؟ بعد ما احنا عرفنا ان اللغه حرف الواو في اللغه العربيه يفيد التزامن والتداخل بين الاشياء، العاطف والمعطوف عليه. الاثبات الطبي هل في الاجنه بصيت لها، انا رجعت من اول خلق الانسان. مش ربنا بيقول في القران وفي انفسكم افلا تبصرون؟ مش ربنا بيقول في القرآن يعني وفي أنفسكم أفلا تبصرون وفي الأرض آيات للموقنين؟ تمام. فهنا بص على نفسك، بص على خلقك، ارجع معايا للآية اللي خلقك. فبيقول لك فسألت شات جي بي تي، سألت الذكاء الاصطناعي، تمام، اللي هو أذكى الأذكياء وهو احنا زي ما احنا متفقين، مش عاوز اكرر الكلام ده اكتر من مره عشان ما حدش يقول لي يا عبد الرحمن انت جايب حاجه بتالف من. لا بص، انا ده شات جي بي تي ده زي الرهبار كده، زي الكونتاكتس بتاع الموبايل. وقت البيانات اللي فيه وقت ما تبحث له بيطلع لك الاسم بتاع اللي هتتصل عليه، وكذلك بتساله عن المعلومه بيطلع لك المعلومه على حسب الداتا اللي عنده. وانا بساله بقول له هات المصادر يا حبيب قلبي. تمام. فاسمع معي. فقلت له في مراحل تكوين الاجنه البشريه، مش اي اجنه البشريه. هل يتداخل تكوين الاذن والعينين والفؤاد؟ أجب إجابة علمية مستدلا بالمصادر. تمام. فشوف هنا كان الجواب الصادم إلى الكثير، وكان سيكون صادما لأهل الباطل. نعم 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 نعم. بيقول يتداخل تكوين الأذن والعينين والقلب. انتهى. أنا ممكن تقفل الفيديو على كده، وادي الفيديو مدته 7 دقائق، ممكن تقفله على كده. تمام. ممكن تقفله خلاص. شكرا جزاك الله خيرا. بس عاوز تكمل معي. نعم يتداخل تكوين الأذن والعينين والقلب الفؤاد أثناء مراحل تكوين الأجنة البشرية في الرحم، وذلك نتيجة لتزامن تطور هذه الأعضاء في الفترة الجنينية المبكرة. يتم تكوين هذه الأعضاء خلال الأسابيع الأولى من الحمل ضمن فترة تسمى فترة التخلق الجيني أو الإمبريوجينيسيس، ويبدأ ذلك من الأسبوع الثالث وحتى الأسبوع الثامن من الحمل. الأذن يبدأ تكوين الأذن الداخلية في مش عارف في طبقة الإكتوديرم، ومش عارف ايه كلام طبي بقى، ارجعوا له انتم مع نفسكم، انا هسيب لكم ده الكلام ده. ومش عارف العينين مش عارف في الأسبوع الثالث والرابع، والأذن بيقول هنا في الأسبوع الرابع يبدأ تكوين الأذن الداخلية في الأسبوع الرابع. وشوف ده الأذن في الأسبوع الرابع، وبيقول لك تبدأ العينين في التكوين في الأسبوع الثالث أو الرابع. تمام. هو الأذن والعينين خلي بالك في الرابع اهو الثالث والرابع. تمام. تعال للقلب، بيقول لك يبدأ القلب في التكوين في وقت مبكر تحديدا في الأسبوع الثالث. بنتكلم في الأسبوع الثالث والرابع يا اخواننا. تداخل ولا مش تداخل ده يا اخواننا؟ عطف ولا مش عطف؟ مين اللي قال العطف دي؟ تمام. خلاص انا كده انهيت الفيديو بتاعي. تعال نبص المصادر. واحد اسمه مورو كيلي بيرسود تيفيني تورشي The developing human clinically oriented embryology 10th edition، النسخة الثامنة، النسخة العاشرة. مش عارف في كارلوسون ريم هيومن امبريولوجي. دي مصادر المصادر دول مش مسلمين طبعا، ومش هيغشوك، صح ولا لا؟ هيومن امبريولوجي اند ديفلوبمنت بيولوجي، طبعه رقم 5 2019 المعلومات اللي بجيبها لك دي بيقول لك النهارده 2019 يا ولد امبارح. تمام. 9 دقائق. يمكن الرجوع الى هذه المصادر للمزيد من التفاصيل الدقيقه حول تطور الجين. هو بيقول لي كده وانا بقول لك انت، هو بيتحداني انا، بيقول لي يمكن الرجوع الى هذه المصادر، وانا بقول لكم انتوا مش هتحداكم، انتوا عاوزين ترجعوا اهو بيقول لكم يمكن الرجوع الى هذه المصادر للمزيد من التفاصيل الدقيقه حول التطور الجيني. تمام. لا تنسى ان تلقي نظره على المصادر الموجوده. وانا في انهي لقائي بالكلمتين رجاء هام: اذا وجدت هذا العلم نافعا فلي عندك طلبان بعد اذنك. اذا انت استفدت مني زي ما انت كان ليك حق علي ان انا ابين لك العلم ده، انا لي عندك طلبين بس ارجوك تعملهم لي اكون شاكر لك. لا تجعل تلك الفائده تقف عندك، بل اعمل على نشرها بالتفاعل مع القناه بالاشتراك،
هتتلقى في زر على اليمين وعلى الشمال لونه احمر كده على الفيديو، في الفيديو وهو تحت كده، دوس عليه او اطلع بره القناه ودوس على الاشتراك. لا تجعل، خد لك لفه في القناه يا اخي، خد لك لفه في الاعجاز وقوي ايمانك. لا تجعل تلك الفائده تقف عندك، وقوم بالاشتراك والاعجاب والتعليق والمشاركه الى فيك، حتى تظهر خوارزميه المنصه اليوتيوب، حتى تظهر خوارزميه المنصه على اليوتيوب ذلك المحتوى لغيرك. وهكذا. انا مش بعمل كده، مش عاوز ابقى مشترك ولا مش ورايا، مش انا مش هدفي كده، هدفي بس ان تصل المعلومه حتى تظهر خوارزميه المنصه ذلك المحتوى لغيرك. وهكذا تكون قد رفعت عن نفسك حجه كتمان العلم يا حبيبي. اولا عليك انت، براهبك اهو. وحتى تساب بالترغيب، بقول لك حتى تساب اجرا عظيما. قال الحبيب صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو ايه. وقال ايضا: الدل على الخير كفاعله دون ان ينقص من احدهما اجرا. وقال: لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. حمر النعم، نعم. لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. تمام. وحمر النعم هو كان أثمن شيء على أيام العرب وقتها. ده الطلب الأول ليك، لنفسك، والله لنفسك، حتى ترزق أنت برضه بحمر النعم. أنا مش عاوز منك حاجة، حتى ترزق أنت بحمر النعم، وحتى أن يكرمك الله في الدنيا والآخرة. الحاجة الثانية، عاوز منك طلب لي أنا، أن يرزقني الله الإخلاص والتوفيق والسداد لنصر دينه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال: يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي ورزقني منه رزقا حسنا وما أريد أن أخالفكم إلى ما أنهاكم عنه، إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. سورة هود 88. وأبيات الشعر: نسأل الله في البدء إخلاصا وتوفيقا وأجرا، ما أردنا يا أمتي إلا الفلاح والصلاح، حبي لكم ما دفعني قد سألت لكم ربي الجنانة. جزاكم الله خيرا. محبكم دكتور عبد الرحمن. مع السلامة.